سبحان الله، هذا المعلم دائما نمر عليه لكن ما شدني ولا اكتشفنا. شو يجيب الخوني يعقوب؟ شو يجيب الخوني؟ شوف هذا طريق البيب، شوف طريق البيب واضح معك لأن شمس. طريق البيب هذا المعلم. غريب هذا المعلم، وش فيه؟ هذا مسجد، هذا مسجد. شوف بالقص، شوف سوي من قص الحصى، ما شاء الله جميل صراحة. سوي له ماي، يعني هذا بإمكاننا نفطر هنا. هذا مكان يمكننا نفطر هنا. خوي في ماي، حتى ينفع حال مبيت هنا واحد يركز خيمته. سبحانك يا رب. هذا وادي هنا، شوف نطلع على ذا الوادي، شوف نطلع على ذا الوادي. هذا وادي، شوف سبحان الله. المخططات، شوف المخططات ما بعيدين ترى. نحن ويعقوب عن قصر مصنع الاسمنت هناك، هناك قصر مصنع الاسمنت ومحطينه. شوف ذاك الأراضي هناك، الأراضي محوزة بعد ما سووا الشارع. هذا جبل خوني، هذا المعلم. إن شاء الله أصلي فيه الظهر والعصر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. كيف كذا سبحان الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سوى من حطب، حتى ماء في سبيل الله موجود، وهو يشرب ماء. كراتين وخلياتنا، ما شاء الله. في مكيف، ما اعتقد شيء كهرب، ما اعتقد شيء كهرب، ما اعتقد شيء كهرب، ما اعتقد في كهرب. شو ما في كهرب. الغريب انه مسوي له كهرب. شوف الكهرباء وصلتنا، وصلتنا الكهرب. يمكن نبني البيت هناك من المجمع.